Bonjour tout le monde, اليوم جبت لكم une recette génoise تجي بزاف خفيفه ديروا بها دي gâteaux d'anniversaire et comme تقدروا ديروا بها دي pièces montées. هنا نعطيكم une base. هنايا درت 3 حبات بيض، سيباريت لي بلون مع لي جون. عندي 30 غرام حليب، عندي 30 غرام زيت، عندي 90 غرام سكر، عندي 20 غرام مايزينا، وعندي ليكستري دو فاني، وعندي 70 غرام فارينه. شوفوا هنا حنديرها فاني، ولا حبيتو ديروا جينواز تاعكم او شوكولا ديروا في بلاص لا مايزينا لي 20 غرام دو مايزينا رومبلاسيوها ب 20 غرام دو كاكاو. الوغ هنايا شوفوا نبداو في لا روسيت تاعنا. هنا لي 3 جون تاوعي نديرهم ليكستري دو فاني، تقدروا ديروا اون بودره، ونديرها شويه بانسي سال. هنا نخلطهم، نخلطوهم مانيويلا. فوالا نخليهم دو كوتي. هنا لا مايزينا اللي قلنا 20 غرام نخلطها مع 70 غرام تاع فارينه. الوغ هنا لي 3 بلون تاوعي نطلعهم بيان فيرم، ومن بعد نزيد السكر على 3 خطرات حتى تولي عندي اون مورينغ بيان شاده روحها. الوغ دوك هنا نبدا نطلعهم اوناج. فوالا هنا لي 3 بلون داف تاوعي طلعتهم اوناج. دوك هنا نحط السكر على 3 خطرات. فوالا هنا نتحصلوا على اون مورينغ بيان شاده روحها. الوغ دوك هنا نرفد شويه من لا مورينغ، نخلطها مع لي 3 جون تاوعي. هنا نخلطها نورمالا. الوغ نحطهم. فوالا هنا ما نسحقش لو باتور. هنا نخلط بالفوي. جو بريفير بلا ماريس باش نرفد من التحت للفوق، باش يتخلطوا لي بيان لي زانغريديون. فوالا كي نشوف لي 2 زانغريديون تخلطوا لي بيان، هنا نحكم لا فارين تاعي اللي خلطتها بالمايزينا اللي قلنا 70 غرام فارينه و20 غرام مايزينا. نحطهم اون دو فوا ونخلط من التحت للفوق. ودائما نخلط من التحت للفوق حتى نشوف الفارينه بيان دخلتها. فوالا كي نشوف الفارينه بيان دخلت
مع لي زانغريديون. هنا واش ندير، نحكم قلنا 30 غرام تاع الحليب يكون ماشي بارد، ماشي تجبدهم في الفريجيدير. ونزيد 30 غرام تاع الزيت. ونرفد شويه من هاد لو ميلونج، نحطو هنا شويه. ونحكم الفوي، نخلطهم بيان. فوالا كي نشوف تخلطوا بيان لي زانغريديون، فوالا نحط على خطا. ودائما نخلط من تحت للفوق. لازم يتخلطوا بيان لي زانغريديون. هنا شوفوا تقدروا تزيدوا ان كوياره كافي تاع لا لوفور شيميك، تخلطوها مع المايزينا والفارينه. فوالا كي نشوف لو ميلونج تاعي تخلط بيان. هنا نحكم لو مول تاعي. شوفوا لو مول اللي حنطيب فيه لا جينواز ديالي، انا حنطيب في مول صغير. شوفوا هاد لا كونتيتي اللي عطيتها لكم تاع 3 حبات بيض، ديروا بها ان جينواز صغيره. كي تحبوا ديروا ان غاتو كبير ديروا هكذا هاد لا كونتيتي تاع 3 حبات بيض. كي طيب لكم زيدوا عاودوا ديروا اون دوزيام جينواز واحده اخرى، كيما هكذا يخرجوا لكم 3 بياس. اون بياس تقطعي 3 بياس، الوغ ولا دوبليتي لا جينواز تاعك يولوا عندك 6 بياس. انا لو سيرسو تاعي لو ديامتر تاعو 15 سنتيمتر، لا هوتور ما يهمش باسكو ندير لو بابي كويسون. هنا نوريكم واحد لاستوس كي يكون عندكم لو سيرسو ماشي ان مول مغلوق، نوريكم كيفاش طيبوا لي جينواز تاعكم في الفور. الوغ شوفوا نحكم لو فيلم اليمونتير. الوغ نحكم البانسو نشمخو في الماء، ندوز لاكاع في لي كوتي الماء باش يلصق لي لو فيلم اليمونتير. فوالا شوفوا فوالا نبدا نزيرو ونزيد ندير ان دوزيام. فوالا قبل ما نحط لو بابي كويسون ساير داير على لو سيرسو تاعي، واش ندير، نحكم شويه الزيت درتو في البانسو، نديرها كاع في لي كوتي باش كي نحط لو بابي كويسون يلصق يجي بيان واقف. فوالا شوفوا انا كي نحطوه هو يلصق يجيكم ساهل. هنا ندير شويه باش يلصق لي مع البابي كويسون. شوفوا هذا هو البرانسيپ كي ديري بابي كويسون. دوك كي تحطي لو ميلونج تاعك لا جينواز تاعك كي تطلع تبع البابي كويسون. وهنايا في لو فون نقطع على حساب لو ديامتر تاع لو مول تاعي ونحطوه في لو فون. فوالا ونحكم ان بلاطو ونحط لو مول تاعي الداخل. دوكا نحط لو ميلونج تاعي دوك هنا واش ندير، لازم نخبط لو بلاطو باش يخرجوا لي بول داغ. فوالا هكذا تكفيها. انا كي بديت مع روسيت شعلت لو فور تاعي على 160 درجه مئويه، طون دو كويسون ماكسيموم نص ساعه يطيب. كي تدخلوا ان بيك تخرجوه تصيبوه ناشف
تعرفوا بلي لا جينواز تاعكم طابت. الو دوك انا نديرو في الفور كي يوجد لي نقولوا لكم ان شاء الله. هنا خدمت ان دوزيام جينواز درتها او شوكولا. سي لا ميم ايتاب اللي درتها مع جينواز على فانيا. هنا راني نخلط لا مورينغ مع لي 3 جون. هنا دوك نحط 70 غرام فارينه و 20 غرام تاع لو كاكاو نحطهم دو فوا. هنا درت 1 كويار كافي صغيره تاع لا لوفور شيميك. في لا جينواز لا فاني نسيت ما درتلهاش بصح نتوما ديروا لها 1 كويار كافي صغيره تاع لا لوفور شيميك. فوالا نخلط من التحت للفوق. ونخلط من التحت للفوق. لازم نشوف الفارينه ولا بودر دو كاكاو تخلطت بيان، لازم يدخلوا بيان في بعضهم لي زانغريديون. فوالا كي نشوف لو ميلونج تخلط بيان. فوالا دوك هنايا نحكم 30 غرام تاع الزيت و 30 غرام تاع الحليب، نخلطهم كيف كيف. نزيد شويه من هاد لو ميلونج تاعي، نخلطهم بالفوي. نزيد شويه نحطهم على خطره. ونخلط من التحت للفوق. فوالا كي نشوف لو ميلونج بيان تخلط، نجيب لو مول تاعي. فوالا شوفوا هذا خرجتها من الفوق، شديت لي طون دو كويسون نص ساعه، نخليها تولي شويه تياد باش نقدر نديمولي لا جينواز تاعي. فوالا هنا جازو 10 مينوت خليتها تولي شويه تياد، نديمولي لو مول تاعي، نخبطها شويه، نحي هذا لو فيلم اليمونتير. فوالا ديمولا فاسيلمون. فوالا دوك هنا نخليها تبرد بيان، من بعد نحيو لو بابي كويسون. فوالا شوفوا كي ترفدوها تجيكم خفيفه، تحسوا بلي لا جينواز تاعكم تجي كي ليبونج. درت لكم اون ريسيت ناجحه بيان بالمية. اشاك فوا نشوف في لي كومونتير تاعكم لي جينواز تاعكم كي طيبوا لا جينواز تاعكم يا تكمش لكم يا تحبط لكم. الوغ تبعوا هاد لا ريسيت اللي عطيتها لكم اليوم، تعودوا ديروا لي جينواز تاعكم هايلين. فوالا شوفوا تجي بزاف خفيفه هاد لا جينواز. شوفوا تجي بزاف خفيفه هاد لا جينواز، تجي بزاف خفيفه وبنينه، تجي كي ليبونج. درنا جينواز فاني ودرنا شوكوا، هي دو بريفيرونس خلوها حتى تبرد بيان باش تقدروا تقطعوا لي بياس تاعكم. فوالا هنايا كي تحبوا ديروا ان مونتاج تاع ان غاتو دو بريفيرونس لا جينواز توجدوها لا في، خلوها بيان تبرد، من بعد غطيوها فيلم اليمونتير وديروها فريجيدير. لو لوندومان جبدوها فاسيلمون كي تقطعوا لي بياس تاعكم يجيكم اونيفورم. درنا اون ريسيت تاع جينواز اسفنجيه ناجحه 100%. ديروا بها دي غاتو دانيفرسير، ديروا بها دي بياس مونتي كيما تحبوا.
Voilà, j'espère que عجبتكم la recette d'aujourd'hui. ديروا toujours j'aime باش يجيكم جديد. À la prochaine.